شكرا وكنشكر لو سيت مواطن بور لانفيتاسيون وكنشكر لي تيليسبيكتاتور اللي غادي يشوفوا هذا الشيء. العلاقه اللي كانت تجمعني مع المرحوم الله يرحمه في نهار اليوم ويرحمه في كل يوم، ميمون الشاب ميمون الوجدي وخوه كمال. انا بديت الموسيقى ديالهم، الموسيقى ديالي بديتها معاهم. دونك الشاب ميمون كان الاستاذ ديالي، كنت جيتاريست معاهم، كنت عاد صغير وكنت كنجي من فرنسا. انا مهاجر من فرنسا، دونك ساكن وكابر وعايش طول حياتي في فرنسا. عاد جيت للمغرب 2003 ديفينيتيفمون. بصح كنت كنجي كل صيف، وكل صيف كندير لا تورني مع ميمون الله يرحمه. دونك ولينا بحال العائله، كنعرف الوالده ديالو، كنعرف ولادو، كنعرف خوتو راهم خوتي، كنعرف. وهذا الشيء اللي اثر عليا باش ندير له ان اوماج. داك لوماج اللي درت له كانت الفكره ديالي وديال صاحبي اللي بحال خويا هشام خاتير، ان غران اوتور كومبوزيتور ارانجور عنده ستوديو، هو اللي دار دي غران سوكسي بحال ديال بلال، بحال ديال ايمن سرحاني، بحال محمد عدلي، الشاب يونس. دونك كلشي دازو على سي هشام. وكانت الفكره نديرو هذا لوماج ماشي باش نتشهروا، خاطر انا قبل ما نكون لا كنت مغني قبل، بصح المهنه ديالي ماشي مغني، ما عايش بالاغاني. اغاني هوايه، سي ان هوبي، c'est-à-dire كنغني باسكو جي انفي دو شانتي وبليا. Sinon, un des projets, je suis qui trouve à le Maghreb, j'ai été investisseur dans le domaine touristique et artistique. Donc dès qu'il fait que les jatna, ماشي باش نجمعوا الفلوس. اغنيه اللي اختاريناها اغنيه ديالو اللي دارت سوكسي، كنقولوا بزاف الناس وبزاف لي زوديتور وبزاف لي تيليسبيكتور يسبوز لا كيسيون مين جا هذا الراي. خصهم الناس تفهم باللي الراي ميمون سي ان بريكورسور دو راي. الراي دار بوم دون لي زاني 80 81 82 تما فين طور الراي. باش نقولوا الراي مين جاي، ما غاديش نقول لك الراي جزائري ولا الراي مغربي. راه فرنسا هي اللي دارت الحدود، راه ما كانش الحدود بكري ما بين المغرب وفرنسا. لي زوريجين ديال الراي راه جا من الشيوخ كان حدهم حتى الوهران، جايين الغزوات وغاديين حتى الوجده، فايتين على بني درار. نقول بني درار خاطر جو سوي اوريجينير دو بني درار. من تما واشنو هي لي زالجيريان بداو يطوروا الراي avec Belmo, avec Gana al-Maghnaoui à la trompette, بداو يدخلوا العود، بداو يدخلوا لا ترومبيت. وخالد سي فري خالد هو اللي طور الراي، هو اللي طوروا الاغنيه المعروفه ديالو الاولى اللي كانت طريق الليسي. بصح ما ننساوش الشاب ميمون راه حتى هو كي قلت لك سي ان بريكورسور. فين خرج هذه الاغنيه دون لي زاني 80 شتن خاطري، وماشي الاول انا اللي خديت هذه الاغنيه، راهم الالوف ديال المغنيين. بصح يا جامي يو دوماج بور ميم فيفون نقدروا نديروا اوماج لشي ارتيست، نقولوا بلي هذه الاغنيه ديال سي ميمون ان اوماج. الواحد ماشي غير كيموت كنديروا له اوماج. بحال خالد حتى هو راه خدا الاغنيه ديال راه دار بها بوم شتن خاطري ديال ميمون. هذا العام فيستيفال مالوغوزمون ما كانوش حنا لي سبونسور بزاف، و اترافير فوتر سيت جانسيت لي سبونسور يعاونونا شويه باش تكون الميزانيه شويه صحيحه باش نديروا فيستيفال اللي ديك المنطقه الشرقيه تستاهلوا. خاطر كان لان دي بلو غران فيستيفال اللي كانوا واقفين معنا شي ناس الله يذكرهم بخير اللي كانوا ما بقاوش لي سبونسور كانوا عندنا. دونك كنا نديروا دي زيديسيون اكستراوردينير. حنا الاولين اللي دوزنا مترو جيمس، حنا الاولين اللي درنا لا فيوزيون راي افيك موري كونتي، محمد لامين افيك موري كونتي. كان عندنا بودجي باش دير فيستيفال غادي والبودجي كينقص. دونك لا 13 ايديسيون سي فري كان خصكم تعرفوا بلي فوجا راه ما كان والو، الفيستيفال كيخرج الناس. لي زيديسيون بروميير كنا كنخرجوا 250,000 بيرسون بار سوار. كان لا غراند سين كانت فيها 7 جور، بصح الميزانيه نقصت. دونك لا غراند سين بقات فيها غير 3 جور. اي ما بقاوش ميزانيين ما نقدروش نجيبوا دي غران ارتيست. بصح لا بارتيكولاريتي ديال هاد ليديسيون لا 13 ايديسيون هي جبنا مغني اللي كان مشى كان هجر في ماريكان
un Algérien, c'est un ancêtre de la chanson sentimentale, كاين هو وكاين حسني الله يرحمه, هو نصرو. Après 25 ans de disparition du Maroc, جا دار la scène ديالو في وجدة, في la grande scène ديال وجدة, وكنشكرو. Et c'est l'un des chanteurs qui a parlé d'ouverture des frontières entre l'Algérie et le Maroc. ايمن سنحاري راه خويا الصغير. كان كيسمع لي بزاف كي كنهضر معاه. كنسمعو حتى انا بيان سور, راك عارف الارتيست عنده لا فيزيون ديالو. كنعاونو كنمثلو هنا كي ما يكونش في المغرب, كيكونوا سهرات انا اللي كنهضر في بلاصتو, وفنان. لا توندونس ديال الراي راه تغير بزاف. واش تقدم ولا ما تقدمش, كل واحد غيفهمها كيما بغا. انا اون طون كارتيست الراي ما تقدمش. علاش ما تقدمش؟ افيك تو لي بروسيدي اكطويل اللي كاينين, لا روبوتيك, لوتوتون, ما تقدمش. الصوت ما بقاش ديال الفنانه. بورطون كاين اللي يغنيو افيك لوتوتون وعندهم صوت زوين, بصح دوك الشيوخ اللي كانوا بحال خالد, بحال شميم الله يرحمه, بحال عاقل, ما بقاوش. ولي تيكست ما بقاوش في الاغنيه. واشنو اليوم انت قول لي انت واشنو الاغنيه اللي كتسمعها منها اون فراس كيدير اغنيه. ما كانش لي تيكست والاغنيه تعيشها بحال اللي راك عايش شي فيلم. تشد الخاطري شوف المشاكل كاملين ديال الدنيا طايحين فيها, ماشي بالراس غير الهم اللي تلم وغاديه جايه. وهرن ديال خالد اللي غناها خالد, سي ان فيلم. ما بقاوش لي تيكست اليوم, غير واي دي تي دير بها تيوب. سي وهذا الشيء شكون اللي خلقوا له بوبليك اللي توالف ذاك لو ستيل. ولوغاي ميوزيكال ديال لي تيليسبكتاتور ولي زوديتور توالفت داك لا روبوتيك. الواحد كي غادي يغني بلا روبوتيك غادي يجي يعجب. المستمعين اللي كيسمعوا داك لا شونسون توالفوا لو سون توالفوا. مالوغوزمون سي لا توندونس, والمغنيين ديال اليوم كيتبعوا ديك لا توندونس باش يديروا البوز. لو كان غادي كارطيو شويه ما غاديش يديروا لو بوز. وانا ما باغيش ندير البوز افيك الستيل. انا كنغني الراي من بكري وباغي نقعد في الصباغه ديال الراي بحال اللي كانت. عاقل كان خويا, كان فنان كبير, كان خويا, كانت عندي علاقه خاصه بارتيكولير, ماشي غير الفن اللي جمعنا. كان يجي عندي للدار, كان يجي عندي فاكونس للدار, كان يحكي لي المشاكل ديالو, كنت نحكي له المشاكل ديالي. جوستومون واحد امتي فلاش باك اللي ولا لي, كنا كنهضروا. انا كنلحن وكنكتب وكنغني بور مون بليزير. دايوغ كنا كتبنا واحد الاغنيه انا وهشام خاتير اللي elle a été classée en 2017 meilleure chanson راي ماروكان في ميوزيك اوورد, اللي كان غناها محمد عدلي. تري بيل فوا, ما كانش غني الراي بصح حنا دخلنا على الراي. تري بيل فوا دراي. دونك كنت كنهضر مع عاقل الله يرحمه وقريت له شي تكست على حياتي, وداك التكست توشاه بزاف. لحقاش علاش في داك لو تيكست قلت حياته, واستقنا باللي صرات لنا شي قصه في الحياه سيميلير. وداك درنا منو ديسك, كملناه من شونسون اللي دارت شويه لو باز وعجبت فريمون لو بوبليك. هي سمعت بها بلي راهي باغيه تفونجي ودارت واحد عليا. اخر اتصال اللي كان معاه كنت في فرنسا, كنمشي بزاف, عندي الوالده باقي تما, دونك تو لي 15 جور كنمشي لفرنسا. كنت جالس في قهوه مع شي صحابي, جاني واحد التليفون, جا هو عيط لي قال لي خويا مؤمن راني جاي للمغرب. قلت له فراك؟ قال لي راني في كازا انا والمراه ديالي وفتحي, الله يذكرو بخير. فتحي حتى هو كان في الاكسيدون, تحيه لخويا فتحي بيانيست. قال لي وراني غادي لطنجه. قلت له عاقل عندك شي طوموبيل باش نمشي لطنجه؟ قال لي لا راه مصيفط لي طوموبيل راني فيها. قلت له واش هي طوموبيل؟ قال لي واحد رونو سامبول, سي رونو يمكن. قلت له عاقل ما تمشيش بديك الطوموبيل حتى لطنجه, خلينا نعيط لشي صحابي يجيو يديو طوموبيل كبيره. قال لي لا معليش خلصنا نوصلوا معليش. انا تحيرت عليه, عيطت له في وسط الطريق واحد نص ساعه من بعد. قلت له عاقل, قال لي اودي, قال لي الشوفور اللي راه مصيفط لنا شويه ناعس وداه ناعس. قلت له صوب بلاصتو. قال لي لا ما بغاش, عندنا ان باسبور, عندنا ان بيرمي الجيريان وباغي يصوب.
جوايه 9 التليفون ديالي زاد صونا، هذيك هو يمكن له وصل هنا في فان دابري ميدي. التليفون ديالي صونا، الو درنا اكسيدون عاقل راه يموت. المهم تقلبت بهم الطوموبيل، تليفونات مشاو، جاو شي موالين الدوار فين داروا اكسيدون عطاو لهم تليفون، عيطوا في تليفون عيطوا لي، انا اللي كنت عيطت للسي البريفي كنحييه، والكوموندون ديال لو كولونيل ديال جوندارموري ديال طنجه هما اللي كانوا داروا لي بروميير سكور. وخديت الطياره لو بروميير افيون 6 دو ماتان يمكن باش مشيت لطنجه، بصح اونتر طون على 11 الليل ولا العشرة الطبيب عيط لي قال لي عاقل راه توفى. دونك هذا سي ان موفي سوفنير، بصح بغيت لي زوديتور يعرفوا القصه ديالو كي مات. هو كان كيموت على المغرب، وكنا ناويين نشريو له شي دوره، كان باغي يشري شي دوره في المغرب، وكان باغي يجي يعيش في المغرب بحال شلا مونيين بوكو دو شانتور الجيريان كي فول سانستالي au Maroc. مرحبا بهم، بلادنا بلادهم. لوريجين ديال الراي باش نقول لك واش الراي مغربي ولا جزائري. حنا درنا دي ريشيرش. l'Algérie a voulu revendiquer le rail à l'UNESCO comme quoi que c'était le patrimoine national. Le rail, moi je dis, le rail n'a pas de frontières. كاين شي وحدين طوروا الراي، سي فري لي الجيريان طوروا الراي، بصح الراي راه خلق من شيوخ كما قلت لك قبيله، من الشيوخ من العرفه عندهم عندنا حنا، غير داك الكلام راه ولا وتطور افيك دي انسترومون، دخل العود، دخل لو فيولون، ابخي دخل لا ترومبيت، من بعد دخلت لا باتري، دخلت طوروا هما حقيقه. بصح لو كان غادي نشوفوا لي زوريجين ديال الراي، راك ما تو بو با ديفينير اكزاكتومون لي زوريجين ديال الراي، لاخاطر صاد في واحد المنطقه اللي كانوا خوت الجزائريين والمغاربه كانوا خوت. ونقول لك في المدينه ديال وجده ما كانش شي وجدي ما عندوش شي خالته عايشه في الجيري، ولا شي واحد المغنيه ما عندوش شي واحد من العائله عايش في وجده. دونك ما تقدرش تقول من جا الراي. نقدروا نقولوا شكون اللي طوروا الاول لي الجيريان، بصح لي زوريجين ديالو ما ils sont très flous. انا كنشكر الجمهور ديال المواطن وكنبغيكم. اللي كيبغيني كنسلم عليه، اللي ما كيبغينيش كنسلم عليه. اي جو ريميرسي لي زورغانيزاتور اللي عرضوني في هاد ليميسيون.